واش من نيتك؟ مابقاش تلوحني فكاس داتاي طايب. كتقول عليا دوا ولكن بهاد السخونية كتقتل كاع الجهد ديالي وكتخليني نولي سم كياكل ليك فالكبدة. شرب اتاي دافي عاد زيدني. كنجيك بنين ياك؟ ولكن هاد الكحولية اللي كتاكل راها سم كيدمر الخلايا ديالك وكتجيب المرض الخايب للمعدة. طيبني على عافية مهيلة باش تحمي راسك. انا زيت بلديه جيت نداويك وانت كتشويني في المقله حتى كنولي التهاب كيسد ليك العروق. زيدني حتى الاخر فوق الماكلة باربه باش تحافظ على قلبك. ويلي انا طحين ميت، حيدوا ليا النخالة وخلاوني نضرب ليك البنكرياس ونطلع ليك السكر للسما. خلطني مع الشعير ولا النخالة باش تحمي راسك من السكري. ايه نسيتيني فهاد الحك د القصدير حتى وليت عامرة بالصدا والسموم. هاد مطيشة راها كتمرض ليك المعدة. حيدني من الحك وديرني في فجاج باش تبقى صحتك مزيانة. ياك لاباس؟ زدتيني فوق القياس. هاد الملحة غتحبس ليك الماء في الذات وتفرقع لك ال tension. واش غتبقى تقتل قلبك بهاد العادة ولا غتبدا تذوق عاد تملح؟